السلام عليكم. اليوم عندي شرح جديد. طبعا هذا هو الفيديو بقناتي، قناة محترف الهكر، محترف الاندرويد، وهو انشاء حساب فيسبوك بدون رقم هاتف او بدون ايميل. انتبه وياي، بدون ايميل او بدون رقم هاتف. تجي هنا ندوس انشاء حساب، اسم طبعا خلي اي اسم، مثلا احمد، اسم العائلة خلي علي. طيب علي، خلي اي شيء، مثلا هم احمد. طيب هيك، هاي راح اخلي الكلمة بالوصف. net.com. التالي طبعا اي مواليد تخلي، شهر، ذكر. طبعا هذا الحساب هدية مني لكم، اي واحد يريد ياخذه خليه ياخذه. انشاء حساب فيسبوك. طيب موافق. طبعا لهنا يكون انتهى شرحنا. اتمنى يعجبكم الفيديو، سوي لايك واشتركوا بالقناة.